Toujours, session normale 2018. L'exercice 3, la probabilité. L'exercice هنا شنو تيقول؟ عندنا 5 بول، قالوا لك باللي راه كاينين 5 بول rouges. Porte de numéro 2, 2, 2, 1 et 1. Et 4 boules blanches. Porte de numéro 1, 2, 2 et 2. On tire au hasard et simultanément 3 boules du lion. On considère les événements. A. Les 3 boules tirées sont de même couleur. L'événement B. Les 3 boules tirées portent même nombre. C. Les 3 boules tirées sont de même couleur et de même nombre. Donc d'abord, la première question, elle montre que P de A égale P de B et P de C. Mais اللي كنبغيو الله يخليك نكالكوليو P de A. P de B, P de C خصني قبل من هادشي كامل خصني الكاردينال اوميغا. باش نكالكولي الكاردينال اوميغا شنو خصني نعرف؟ Type de tirage. Les types de tirage هما 3 types. Simultanément, sans remise, avec remise. Simultanément, sans remise et avec remise. Simultanément, كنخدمو ب C. Ou l'autre n'est pas importante. Mais les كنخدمو sans remise, كنخدمو ب A, ça veut dire l'arrangement. كنقولو l'autre est très importante. Mais les كنكونو avec remise, كنخدمو بالpuissance. Ou l'autre est très importante. هنا في هاد لوكا هادي خدامين باش بسيمultanément. Simultanément, غادي نكالكولي الكاردينال اوميغا. Le cardinal oméga, كيفاش كنكالكوليو؟ قال لك اسيدي on tire au hasard simultanément. كنخدمو ب C. قال لك 3 بول، غنديرو 3. دو ليون شحال فيه من البول؟ فيه 9. اذا دابا حنايا عندنا 9 بول، دونك سي 3 باغمي 9. الا حسبنا الله يخليك غادي نلقاوها هي 84. سا مارش. ندوزو الله يرضي عليكم ليفينمون A. ليفينمون A الا ردينا البال اش قالوا لك؟ قالوا لك les 3 boules tirées sont de même couleur. مزيان. Les 3 boules tirées sont de même couleur. ملي كنقولوا même couleur, ça veut dire اش؟ حنا انتريسي بلي كولور ولكن ني با انتريسي باش بلي نيميرو. ملي كنهضروا الله يخليك هنا قال لك دو ميم كولور، غادي ناخذوا 3 بول، يا اما بلانش يا اما روج. دونك شنو غادي ناخذوا؟ غادي نديروا اكولاد وغادي نقولوا 3 بول روج. كناخذوا او وغادي ناخذوا الله يخليكم 3 بول بلانش. مزيان. دونك ça marche. مشينا غادي نكالكوليو اش بي دو A. لا probabilité de l'événement A هي شحال؟ هي الكاردينال ديال اش؟ دو A سور وغادي تولي عندي شحال؟ هي الكاردينال اوميغا. إلا قلنا الكاردينال دو A دونك دابا اش قال لك؟ on tire simultanément 3 بول روج و 3 بول بلانش. إلا قلنا simultanément كنخدمو ب C. 3 بول روج 3 بول 3 وإلا قلنا روج كنلقاو بلي تما كاينين 5 بول روج. إلا قلنا 3 بول روج باغمي 5 دونك غنقولو سي 3 باغمي 5. قلنا او ça veut dire plus حيت ملي كتكون او ملي كتقول او كنديرو بلس ولا قلنا اي كنديرو فوا. دونك هنا قلنا او ça veut dire plus. قلنا simultanément سي 3 بول بلانش دونك 3 بول بلانش باغمي 4 دونك دابا غادي نقولو 3 باغمي 4 سور غادا تعطيني هنا سور 84. متفقين؟ بطبيعة الحال إلا درنا الكالكيل ما يمكنش ما تعطيناش 1 سور 6. بطبيعة الحال أنت راه غتجتهد وغتشوفها فعلا واش 1 سور 6 ولا لا. مزيان. ندوزو الله يخليكم اش ليفينمون بي. إلا قلنا ليفينمون بي اشنو تيقول ليا؟ ليفينمون بي قال لك اسيدي لي 3 بول تيغي بورت ميم نومبر. دونك دابا بلاتي ما بقيناش انتريسي باش بلا لي كولور ولينا انتريسي بلي نيميرو. دونك دابا هاد لابارتي هادي ما بغيناهاش، هادي حسن. اذا نرد البال 2 2 2 2 2 دونك 6 بول بورت دو نيميرو 2 1 1 1 دونك 3 بول بورت دو نيميرو 1. دونك حنا قالوا لك اون تيغ 3 بول وخاصهم يكونوا ميم نيميرو ميم نومبر. سا في دير غادي نمشيو غادي ناخذوا 1 معها 1 ومعها 1. كنديروا الله يخليك او وغادي نقولوا ليه ثاني هنا 2 اي 2 اي 2. بطبيعة الحال ما كنهضروش على الكوفيسيون لان اصلا حنا عندنا سيميلتانيمون. مزيان. كيفاش غادي ندير؟ غادي نمشيو كيف العاده غادي نقولوا بي دو بي ايغال كناخذوا كاردينال ديال اش؟ ديال بي سور الكاردينال ديال اش؟ ديال اوميغا ايغال. قلنا اون تير سيميلتانيمون غناخذوا سي 3 بول بورت دو نيميرو 1 parmi اش؟ parmi 3 حيت عندي هنا 3 بول بورت دو نيميرو 1 دونك 3 بول parmi 3 دونك غادي نقولوا سي 3 parmi 3. قلنا او ça veut dire plus simultanément C
قلنا 3 بول 3 porte du numéro 2 شحال من بول porte du numéro 2 كاينين 6 دونك غنقولوا سي 3 parmi 6 وغادي نديرو sur 84 كيف قلت لك هنا راه امبوسيبل الا كان هادشي صحيح ما يكونش هادشي صحيح اذا بطبيعه الحال غادي نقولوا 1 sur 4 وحسب مع راساتك انت خليك في الكالكول متفقين انا قبل ما نبدا انايا راه فيريفيت داكشي في الكالكول مشينا غادي ناخذ دابا ليفينمون سي ليفينمون سي نكونوا على بال به اش قالوا لك لي 3 بول تيري سون دو ميم كولور اي دو ميم نومبر دونك حنا ولينا انتريسي باش بلي كولور اي لي نومبر دونك دابا بغينا نمشيو دقه دقه اشنو خاصنا نفيريفيو بروميير كونديسيون عاد نشوفوا لا دوزيام دونك دابا بروميير كونديسيون قالوا لي ميم كولور ملي قلت ميم كولور شو كيفاش درت الله يخليك بي درت ار قلنا ار وقلنا ار كنمشيو كنديرو او وقلنا الله يخليك غادي يكونوا بي اي بي دابا انت وضميرك نشوفوا الله يخليك واش هادشي اللي بغينا حنايا واش كاين ولا ما كاينش مثلا ملي كنقولوا 3 بول دو ميم كولور درناهم خاص هذوك لي 3 بول يكونوا ميم نومبر مشينا عند لي بول روج شنو قلنا مع ريوسنا خصهم يكونوا يا اما يا اما 2 واش سي بوسيبل تهز 3 بول بورت دو نيميرو 1 نو علاش حيت كاينين غير 2 بول دونك هادي دابا ليفينمون امبوسيبل سي ان ايفينمون امبوسيبل دونك سي بوسيبل يكونوا 2 اي 2 دونك غادي نمشيو هنا كوم انديس غدير 2 هنا غدير 2 وهنا غدير 2 غنمشيو عند لي بول بلانش لي بول بلانش سي بوسيبل يكونوا 3 بول بلانش بورت دو نيميرو 1 نو امبوسيبل علاش حيت كاينه غير اون سول بول بورت دو نيميرو 1 هنايا ملي كنقولوا 4 بول بلانش كاينين 3 بول بورت دو نيميرو 2 دونك دابا غديرهم كوم انديس دونك دابا لي بوسيبيليتي اللي عندي هما هادو مي بالعقل الله يخليك اشنو قلنا دابا هنا كنمشيو كنديرو بي دو سي ايغال كدير الكاردينال ديال ديال سي سور كاردينال ديال اوميغا نبداو دابا التيراج ديالنا كيف العاده قلنا اون تير سيميلتانيمون ها هما سي 3 بول دونك هنا التيراج غيكونوا فيه 3 بول مي بغينا نعرفوا شحال من بول روج بورت دو نيميرو 2 لي بول روج شحال كاينين 5 5 boules rouges ولكن porte du numéro 2 كاينين 3 دونك 5 boules rouges porte du numéro 2 دونك غادي تولي عندي هنايا 3 دونك غادي نمشيو غادي نقولوا هنايا او ça veut dire plus اش قلنا on tire simultanément toujours غادي نديرو سي 3 boules 3 بول بلانش بورت دو نيميرو 2 مزيان دونك هنا عندي 4 بول بلانش ولكن كي بورت دو نيميرو 2 شحال هما كاينين 2 كاينين 3 دونك دابا 4 بول بلانش ولكن لي بورت دو نيميرو 2 هما 3 دونك غنقولوا سي 3 parmi 3 sur h sur 84 بطبيعه الحال الا حسبتي هادي امبوسيبل الله يخليك ما تلقاش 1 sur 42 تفرين impossible ما تلقاش 1 sur 42 donc d'abord la question 1 question 2 question 2 je كتقول on répète l'expérience précédente 3 fois en remettant après chaque tirage les 3 boules tirées et on considère la variable aléatoire x qui est égale au nombre de fois de réalisation de l'événement 1 on répète لا لوا بينوميال ملي كنسمع اون ريبيت كنعرفوا لا لوا بينوميال كنسول على جوج الحوايج ليفينمون ملي كنقولوا اون ريبيت كنسول على اين ايفينمون اللي غادي نعاود اون ريبيت صافي دير غادي نعاود هذاك ليفينمون شحال من مره اون ريبيت ليكسبيريونس بريسيدونت الا فكرتي غير شي شويه وقريتي الله يخليك هادو مزيان لي نوسيون مزيان غادي تلقى باللي ليكسبيريونس بريسيدونت صافي دير ليفينمون دونك غتولي اون ريبيت ليفينمون 3 فوا قلنا ليفينمون او 3 فوا قلتي l'événement A ملي كنقولوا l'événement A ça veut dire P de A égale à H 1 sur 6 لقيناها 3 fois la valeur ديال N est égale à H 3 دونك دابا بهذا الشكل كتقول لقيتي لا valeur ديال N ولقيتي الله يخليك P de A P de A égale à H 1 sur 6 و N est égale à H 3 ملي كنقولوا N est égale à 3 و P de A égale à H 1 sur 6 هكا كتقول لقيتي H لقيتي les paramètres de variable aléatoire binomiale de X مزيان دونك الله يخليك هكذا راه جاوبنا على لا كيسيون A بلا ما نعيقوا لقينا الله يخليك لا فالور ديال N est égale à 3 ابري كتقول لي A وكنقولوا P كنديروا égal وكنقولوا P de A دونك هذاك هو ليفينمون اللي عاودنا وغادي نقولوا 1 sur 6 بهذا الشكل كنكونوا جاوبنا على la question A. ندوزو ل B. Montrer que P de X égale à A. بلاتي
نهضروا الله يخليكم على اش على لا فالور دو اكس. كيفاش كنلقاوها؟ قالوا لينا هنا on considère la variable aléatoire x qui est égale au nombre de fois de réalisation de l'événement A. دونك بغينا نفهموا الله يخليك هذاك ليفينمون كنبقاو نعاودوا فيه. سي بوسيبل انه ينجح، سي بوسيبل انه ما ينجحش، واضح ولا لا؟ دونك دابا الا نجح كتقول لنا شحال من مره نجح، الا ما نجحش كتقول لنا شحال من مره ما نجحش. كيفاش زعما؟ باغ اكزومبل دابا حنا غنعاودوه 3 فوا، نقدر انا ننجح فيه 2 مرات، بطبيعه الحال غادي يكون ما نجحش مره واحده. الا نجح مره واحده غيكون ما نجح 2 مرات، يقدر ما ينجح حتى مره، دونك غادي ينجح 3 المرات. متفقين؟ يقدر ما ينجح حتى مره، دونك غادي الا قلنا ما غينجح حتى مره دونك غنقولوا ما نجحش 3 المرات. متفقين؟ دونك وحنا غاديين. دونك دابا بغينا نفهموا اشنو غادي ندير. هاد لا فورميل هادي راه هي لا لوا بينوميال. دونك لا فالور ديال ك هو اش ولا فالور ديال اش ديال لا فاريابل aléatoire. On répète l'événement A 3 fois. Donc la valeur de x, la variable aléatoire x هي 0, 1, 2 et 3. On répète l'événement A 4 fois. 0, 1, 2, 3 et 4. وحنا غاديين. دونك قالوا لينا هنا on répète l'événement A 3 fois. Donc la valeur de x شنو هي؟ la variable aléatoire x شنو هو غنقولوا x اوميغا اللي هو شنو هو 0 et 1 et 2 et 3. ولكن حنا ما غنحسبوهمش كاملين، حنا يلا غنكالكوليو x ايكال 1 و x ايكال 2 باغيين غير هذا وهذا، ماشي مشكل ساهل. كنمشيو شنو كنديرو هنا؟ كنديرو بي دو اكس ايكال اش 1 داكشي اللي بغاو، غادي نمشيو غادي نديرو سي. قالوا لي ك دونك لا فالور ديال ك راه هي هذه وانت قلتي 1 دونك غادي ناخذوا 1. قالوا لينا ان لا فالور ديال اش ديال ان هي هذه اللي خديتي هنا، دونك ان ايكال 3 سي 1 باغمي 3 فوا غادي نقولوا كتبين لينا فاش في الكور كتبين لينا بي، ولكن حنا بي راه هي بي دو ا، دونك هو ليفينمون اللي عاودنا. دونك غتولي عندي هنايا شحال هو ليفينمون ا à la puissance k la valeur ديال k دونك 1 راه هي 1 k هي 1 فاكتور غادي تولي عندي 1 موان غادي نقولوا بطبيعه الحال بي دو ا وغادي نقولوا على بيسونس 2 حيت ملي كنقولوا ان موان k ان موان k 3 موان 1 غتعطيني 2 مزيان. غادي تولي عندي هي سي 1 باغمي 3 فوا بي دو ا ديجا كالكولي غادي تولي عندي شحال هي 1 sur 6 سا مارش وغادي نقولوا على بيسونس 1 فوا الا قلنا 1 موان 1 sur 6 غادي تولي عندي شحال هي 5 sur 6 وغادي تولي الله يخليكم على بيسونس 2. الا حسبتي هذه امبوسيبل ما تعطيني شحال 25 sur 72. نمشيو الله يخليك قال لك كالكولي بي دو اكس ايكال 2. ملي كنقولوا الله يخليكم بي دو اكس ايكال 2 دونك الامور هنايا راه واضحه. كيفاش؟ نفس الحاجه غادي تولي عندي شحال هنا بي دو اكس مالها ايكال اش 2 مزيان. شحال؟ نفس الحاجه غادي نمشيو قالوا لينا ك ها هي ك دونك 2 هنا غتولي 2 لا فالور ديال ان هي 3 اللي لقينا هنا سي 2 باغمي 3 فاكتور فوا غادي نقولوا بي دو ا ليفينمون اللي عاودنا. غادي تولي هنا لا بيسونس 2 حيت ملي كانت 1 غتكون 1 ملي كتكون هنا ك هنا كنديرو ك فاكتور كنديرو 1 موان بي دو ا 2 كيف هنايا لقينا 2 هنا شنو غادي ندير؟ قالوا ان موان ك ان موان ك سا فو دير 3 موان 2 سا فو دير 1 اوتوماتيكمون هنا كتولي عندي سي 2 باغمي 3 فوا كتولي عندي هنا 1 sur 6 ها هي على بيسونس على بيسونس مالها 2 ملي كندير 1 موان بي ا سا فو دير 1 موان 1 sur 6 سا فو دير 5 sur 6 على بيسونس مالها 1 ايغال الا حسبنا هذه غنلقاوها هي شحال هي 5 sur 72. وبهذا الشكل كتكون الله يخليكم ساله ناسيونال سيسيون نورمال ديال 2018 كيكون ساله. نتمنى من الله ان تكون الفائده عمات الجميع ان شاء الله واسالكم الدعاء.